Salut, donc باش نكملو نحكيو على les emails professionnels. باش نحكيو توا على l'objet d'un email. Donc l'objet d'un email c'est tellement important. Déjà قبل ما نحكي على l'objet ما لازمش نبعثو un email sans objet. على خاطر ينجم le risque معناها d'être compris comme un spam. ينجم le destinateur يمشي في مخه اللي هو un courrier indésirable وما يحلوش. Donc لازم تكون موجودة l'objet. والobjet لازم يكون pertinent 4 ou 5 mots au maximum. clair واضح ومعناها هو يرفليت لو كونتوني نتاع الايميل مش لوبجي حاجه والكونتوني حاجه اخرى كيف لازم يكون اونيك باش انت من بعد كي تعمل لا ريشيرش باش تلوج على اون انفورماسيون مش تكتب اسم يبدا موجود منه اون فانتين ديميل وما عادش تعرف تلوج وتضيع وقتك يبدا فريمون وقت ان فالور اجوتي في لوبجي فما حاجتين سوا انت باش تعلم لو ديستيناتير يبدا بور انفو يعني pour information 2 points تحط شناهي pour information يدير horaire 12 رمضان pour information 2 points horaire رمضان هاكا واضح والا كانك معناها vous attendez une réaction من destinataire نتاعك توضح له ساعه destinataire la priorité نتاع l'email est-ce que est urgent important ولا prioritaire باش يعرف est-ce que يقرا tout de suite ولا يخليه على جنب ويتلاهي في حاجه ما اهم للسوسيتي bien sûr. هذا بارابور لوبجي نتعداو توا الكونتوني نتاع الايميل وهذه حاجه مهمه برشا الكونتوني لازم يكون كور ساعه ما نبداوش اون تريت بليزيور سوجي على فوا il faut traiter sujet par sujet et انا سانسيرمون ساعات تلمو متفجع من لونغور نتاع الايميل ما نقراوش سورتو توا العباد الكل عندهم دي سمارت فون معناها انت كان باش تبعث ان ايميل طويل وواحد عنده سمارت فون باش يراه جريده باش تاسيور مش باش يقرا كيف l'email لازم يكون correct اليوم sincèrement un email sur 2 ils sont incompris تقراه ما تفهم حتى شيء هنا ننصحكم قبل ما تبعثوا un email اقراه انت عاود اقراه احسبوا جايك ليك انت اسكو باش تفهموا ولا ما تفهموش ولا ليميت كاينو ان تيلي تيلمون امبورطون عطيه شكون معناها ان كوليغ معاك يقراو لك وحاجه ثالثه لازم يكون كونكري معناها il reflète la réalité اطلبوا حاجات ملموسه انا ساعه نقرا انيميل ما نفهمش شنو مطلوب مني يعني يبدا انا نبعث لي انا كانك مش تطلب حاجه اطلبها افيك ان ديلي كانك مارش تنتظر اون ريبونس بريسيز معناها شنو تحب بالضبط فوالا انيميل تيب هنا شكون نبعثو كيما حكينا نكون في لوبجي نتاعنا باش نبداو بونجور الاسم ديريكت كانوا ان كوليغ وكانوا فما بيناتكم معناها قدر سوا ديزون اونتر كومي حطوا شير مسيو كذا ولا شير مدام كذا وفي الكونتوني باش نبداو بالعكس باش نحطوا من الاول شنو حاجتنا معناها من الاخر شنو حاجتك في ليزيميل وبعد وضح التفاصيل وفي لافون فما لا سيناتور دونك شنو هي السيناتور هذا دونك في ليزيميل كيما اوتلوك فما في عوض ما اشاك فوا تبعث ان ايميل تجي من تكتب بيان كورديالمون اسمك ولقبك ودري شنو تبدا الي بريديف تحضرها مره واحده وتسجلها دونك تولي كل وين تبعث ان ايميل تبدا ديجا الي بريديفيني كيما باغ اكزومبل بيان كورديالمون نحطو اسمك لقبك تليفون فيكس بورتابل الفاكس ليميل السيت ويب نتاع لونتربريز ولا ادريس نتاعها ونجمو نزيدو ان ميساج مثال على بروتيكسيون دونفيرونمون ولا على كورونا ولا اللي تحب عليه انت فوالا دونك